بسم الله الرحمن الرحيم كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبده ورسوله الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بالسنة إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب والشياطين كل بناء وغواص وآخرين مقرنين في الأصفاد هذا عطاؤنا فامنن أو أمسك بغير حساب وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب. واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة منا وذكرى لأولي الألباب وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تحنث إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب. يذكر الله تبارك وتعالى نعمته على عبده ورسوله الملك سليمان ابن داود عليه السلام. فأولا هو نعمة سليمان نعمة من النعم التي أنعم الله تبارك وتعالى بها على داود، فقال وهبنا لداود سليمان ابنه وجعله الله تبارك وتعالى ملكا وآتاه الحكم بعده. نعم العبد، ثناء من الله تبارك وتعالى عليه، إنه أواب رجاع من الله تبارك وتعالى. وذكر الله تبارك وتعالى أمرين من أموره، فقال إذ عرض عليه بالعشي الصافنات الجياد الخيل الجيدة فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب. أحببت حب الخير، هذه الخيل المجاهدة في سبيل الله أحببتها وشغلت بها عن ذكر ربي عن الصلاة حتى توارت بالحجاب الشمس ردوها علي فطفق مسحا بالسوق والأعناق قتلا لها ضربا بأعناقها وضربا بسوقها. ثم قال جل وعلا ولقد فتنا سليمان، هذا أمر آخر، وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب حلف وقال لأطوفن الليلة على 100 امرأة تلد كل واحدة منهن غلاما يقاتل في سبيل الله ولم يستثني، لم يقل إن شاء الله، فلم تلد منهن إلا امرأة واحدة شطر إنسان. أناب رجع إلى الله تبارك وتعالى من خطيئته هذه، قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب. سأل الله تبارك وتعالى المغفرة وطلبه أن يعطيه ملكا لا ينبغي أن يكون هذا الملك مثيله لأحد من بعده. قال جل وعلا قال وهو في دعائه إنك أنت الوهاب، قال جل وعلا فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب. وهذا كان من الله تبارك وتعالى بديلا لما تركه لله. من ترك شيئا لله عوضه الله خيرا منه. فلما ترك الخيل لله سبحانه وتعالى لأنها أشغلته عن الصلاة، فإن الله تبارك وتعالى أبدله عن الخيل هذه الريح التي تجري بأمره يأمرها حيث يشاء فتسير في الجهة التي يريد. قال جل وعلا حيث أصاب، حيث أراد الإصابة وجهه نحو أمر، فإن الريح تسير في الجهة التي يريدها. والشياطين كل بناء وغواص، سخر الله تبارك وتعالى الشياطين من الجن والشيطان المتمرد، كل بناء ماهر في شأن البناء من الجن، وغواص ممن يغوص في البحار يستخرج له اللآلئ ويبني. وهذه من الأعمال الشاقة، من أشق الأعمال في الأرض البناء والغوص. وآخرين مقرنين في الأصفاد، آخرين من الشياطين مقرنين
في الأصفاد يعني يقرن يعني إما اليدين لكل منهما، وإما يعني مجموعة منهم فيقرنهم في السلاسل يسلسلهم ويحبسهم حيث يشاء. في الأصفاد في القيود. هذا عطاؤنا، هذا الذي أعطاه الله تبارك وتعالى بتسخير الريح وبتسخير الشياطين، يفعل فيها ما يشاء، وكذلك في الريح يأمرها بأمره. هذا عطاؤنا، فمن يعني على من تشاء، اعزل عن الخدمة من هؤلاء الشياطين أو أمسك في الخدمة بغير حساب، بغير أن يحاسبه الله تبارك وتعالى يعني فيه. فأطلق الله تبارك وتعالى يده في الشياطين يسخرها كما يشاء، ويحبس منهم من يحبس ويطلق منهم من يطلق. هذا عطاؤنا، فمن أو أمسك بغير حساب. قال جل وعلا: وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب. ومع هذا الذي أعطاه الله تبارك وتعالى فإنه لم يعني يستنفذ أجره عند الله تبارك وتعالى في الدنيا، بل إن له في الآخرة عند الله لزلفى، قربى من الله تبارك وتعالى، وحسن مآب، مآب حسن، مرجع طيب، وهو إلى الجنة، يعني أنه إلى جنة الله تبارك وتعالى ورضوانه. فهذا ما ذكره الله تبارك وتعالى من إنعامه وإفضاله على عبده سليمان الملك. هؤلاء كانوا ملوك، داود وسليمان كانوا ملوك، وقد خير النبي صلوات الله وسلامه عليه بين أن يكون ملكا رسولا أو عبدا رسولا، أو نبيا ملكا أو عبدا ملكا، فاختار النبي أن يكون عبدا ملكا. والفرق بين الاثنين أن الملك يتصرف بما يشاءه بالعدل وبالشرع الذي يأتي، لكنه باختياره. وأما العبد فإنه لا يتصرف إلا بإذن مولاه. واختار النبي صلى الله عليه وسلم أن يكون عبدا لله تبارك وتعالى، يصرفه في كل أمر يعني يأتيه أمر الله تبارك وتعالى المنصوص عليه من السماء، فيتصرف حيث يعني يأمر سيده ومولاه الرب سبحانه وتعالى. وهذا أكمل لا شك، يعني الكمال أن يكون عبدا رسولا أكمل من أن يكون ملكا رسولا. يعني عبدا نبيا، هؤلاء أنبياء وملوك، وهناك نبي عبد، والنبي صلى الله عليه وسلم اختار العبودية يعني على الملك صلوات الله والسلام عليه. ذكر فضل الله تبارك وتعالى وإنعامه على عبد آخر من عباده ونبي من أنبيائه. قال: واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب. اذكر يعني في هذا الكتاب المبارك هذه الطائفة العظيمة من هؤلاء الأنبياء، وهذه صفاتهم وهذه أعمالهم الطيبة التي يحتذى بها ويقتدى بها. قال: واذكر عبدنا أيوب النبي من أنبياء بني إسرائيل إذ نادى ربه، ناداه أي أنه رفع صوته لربه، يناجي ربه ويطلب منه سبحانه وتعالى: أني مسني الشيطان بنصب وعذاب. اشتكى إلى الله تبارك وتعالى أن الشيطان قد مسه بنصب، تعب وعذاب، وذلك أنه ابتلي في بدنه ابتلاء طويلا، فصبر على هذا البلاء، أمر عظيم جدا. والشيطان بدأ ينسج يعني الأقاويل عند قومه لتحذيرا من أيوب عليه السلام، وهو أنه ذهب إلى قومه وكان قومه يقولون: أيوب طالت مدة مرضه حتى إنه لو لم يفعل شيئا يستحق عليه يعني هذا لما عاقبه الله تبارك وتعالى مثل هذه العقوبة، ونفر الناس منه وزهد فيه الجميع، حتى إنهم ألقوه بعد ذلك على خارج البلدة تقذرا منه. وكانت تأتي امرأته يعني تخدمه بين الحين والآخر، ثم أحيانا كانت يعني تتركه يعني أياما بعد ما طال البلاء به. فدعا الله تبارك وتعالى بعد أن اشتد عليه البلاء وزاد وبقي سنين يعني طويلة، وعافه الناس وزهد فيه الكل، حتى إن امرأته قصرت نوعا ما في خدمته وهو على هذه الحال. فدعا ربه قائلا: أني مسني الشيطان بنصب وعذاب. لم ينسب ما هو فيه إلى الرب تبارك وتعالى، وإنما نسب هذا إلى الشيطان المخذل الذي بدأ يقول للناس ما يقول. أتاه عند ذلك رحمة ربه سبحانه وتعالى واستجابته،
فقيل له اركض برجلك، هذا مغتسل بارد وشراب. اركض برجلك يعني اضرب برجلك الأرض، ركضة في الأرض تنفجر منها عين ماء، هذا مغتسل بارد. اغسل جسمك بهذا الماء البارد واشرب من هذا الينبوع يعني الخارج من الأرض. فإذا شرب منه برأ ما في جوفه من هذا المرض والحرارة، وإذا اغتسل منه برأ جسده من هذا الذي كان فيه من يعني التقرحات ويعني البلاء الذي كان في بدنه. اركض برجلك، هذا مغتسل بارد وشراب. قال جل وعلا: وهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة منا وذكرى لأولي الألباب. قيل بأن امرأته لما جاءت بعد ذلك وشاهدت هالإنسان بهذا الجلد الجميل وبهذه الصفة، فقالت له: يا عبد الله، أما رأيت هذا يعني العبد المبتلى أيوب الذي كان في هذا المكان؟ فقال: أنا هو. فشاهد أنه لم يعرف بعد ذلك بعد أن أخرج الله تبارك وتعالى له هذا الماء الذي اغتسل فيه، ثم إن الله تبارك وتعالى قد أطار عليه رجل من جراد من ذهب، فجعل يركض خلف هذا يعني الجراد ويجمعه ويضعه. فناداه ربه: ألم أكن يعني يا أيوب ألم أكن أغنيتك عن هذا؟ فقال: نعم ربي، ولكن لا غنى لي عن بركتك. فكان هذا يعني عطاء من الله تبارك وتعالى، رجعت له يعني صحته وسلامة بدنه، وأعطاه الله تبارك وتعالى يعني هذه البركة من الذهب. ثم عادت امرأته لتسأل عنه وهو في هذه الحال، فقال جل وعلا: وهبنا له أهله ومثلهم معهم، أي أن الله تبارك وتعالى زوجه كذلك. قال جل وعلا: رحمة منا وذكرى لأولي الألباب. رحمة من عند الله تبارك وتعالى بأن يعني أخرجه الله تبارك وتعالى من هذا البلاء، وكذلك تذكير لأولي الألباب بأن الله تبارك وتعالى يبتلي وأنه يستجيب دعاء عبده سبحانه وتعالى. فحصل له الحسنين، حصل له فضيلة الصبر على البلاء، وحصل له بعد ذلك يعني الخروج من هذا البلاء وشكر الله تبارك وتعالى. ثم قال له الله: وخذ بيدك ضغثا فاضرب به. وذلك أنه حلف في أثناء مرضه أنه إن شفاه الله تبارك وتعالى أن يضرب امرأته 100 صوت، يعني نتيجة لما كانت قد أهملت بعض الشيء في خدمته. فقال له الله تبارك وتعالى: خذ بيدك ضغث. الضغث هو مجموعة من الأعواد، ويعني خلط من هذه الأعواد، فاضرب به يعني 100 عود، اضرب به يعني زوجة ضربة واحدة، فيكون هذا تحل للقسم، تحله يعني تحليل لقسمه، فيكون كأنها ضربها 100 صوت. وأفتاه الله تبارك وتعالى بهذا، قال له: وخذ بيدك ضغثا فاضرب به، أي الزوجة، ولا تحنث. وذلك أن هذه الزوجة كانت امرأة أيضا خدومة صابرة، قامت معه هذا الوقت الطويل، وإن كانت قد قصرت شيئا في يعني القيام بحقه، فإنما لهذا الطول الطويل فيما ابتليت به. ولا تحنث، الحنث هو يعني الوقوع في الإثم باليمين. لا تحنث بيمينك فتمتنع عن الوفاء، فيكون هذا وفاء باليمين. ومن لم يعني من حلف على شيء ولم يؤديه فإنه يحنث بهذا، وخروجه من هذا اليمين بكفارة لحنثه في اليمين. فالله تبارك وتعالى هنا لم يجعل له كفارة، وإنما جعل هذا في مقابل وفائه باليمين. وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تحنث. قال جل وعلا: إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب. إنا وجدناه صابرا يعني ابتلاه الله تبارك وتعالى بهذا البلاء، ثم أظهر الله تبارك وتعالى يعني في الوجود وفي الحياة صبره وقيامه بأمر الله تبارك وتعالى. إنا وجدناه صابرا نعم العبد، ثناء من الله تبارك وتعالى عليه أنه عبد صابر ابتلاه الله تبارك وتعالى والصبر على البلاء. إنه أواب رجاع إلى الله تبارك وتعالى، مستغفر لربه جل وعلا.
ثم ذكر الله تبارك وتعالى عبادا له آخرين من الذين يذكرون ليكونون منارة ومثل لأهل الإيمان. قال: واذكر عبدنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار إنا أخلصناهم بخالصة ذكر الدار. واذكر عبادنا كذلك إبراهيم وإسحاق ويعقوب. إبراهيم أبو الأنبياء صلوات الله وسلامه عليه، ومن ابنه إسحاق الذي ولد له من زوجته سارة، ويعقوب ابن إسحاق. فهؤلاء الأب اللي هو الجد الأكبر إبراهيم، وابنه إسحاق، ويعقوب الحفيد. هؤلاء الثلاثة قال جل وعلا: أولي الأيدي، القوة، أهل أيدي، أهل قوة، قوة في الدين وقوة في الإيمان، والقوة محمودة. المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف، وفي كل خير. فالله أثنى عليهم بأنهم أهل قوة والأبصار وأهل بصيرة، فمدحهم الله تبارك وتعالى بقوة، قوة البدن، قوة الدين، قوة الإيمان، قوة الشكيمة في دين الله تبارك وتعالى، وكذلك البصر، البصيرة، لأن القوة وحدها دون البصيرة لا، قد يقع الإنسان في الخطأ، وكذلك البصيرة دون قوة ديت. فجمع الله تبارك وتعالى لهم بين الأمرين، وهما هذا الكمال: قوة في الدين وبصيرة في الحق. أولي الأيدي والأبصار. ثم قال جل وعلا: إنا أخلصناهم بخالصة ذكر الدار. إنا الله سبحانه وتعالى أخلصناهم، يعني الله تبارك وتعالى، هذه هدية، توفيق من الله تبارك وتعالى، عطية من الله تبارك وتعالى. أخلصهم الله تبارك وتعالى بهذا، أعطاهم هذه الأمر الخالص العظيم، أخلصناهم بخالصة عظيمة، يعني خصيصة خصهم الله تبارك وتعالى بها، وأعطاهم إياها: ذكر الدار، ذكر الآخرة، الدار، دار الحقيقية، دار الآخرة، يعني أنهم كانوا على ذكر دائم بالآخرة، بالقيام بين يدي الله تبارك وتعالى، بالحساب عنده بما أعده الله تبارك وتعالى لأوليائه وما أعده لأعدائه، فكانوا دائما على ذكر من الآخرة. والذكر من الآخرة هو يعني حقيقة الإيمان، يعني هو الإيمان، كما في الحديث: يا رسول الله نكون عندك تحدثنا عن الجنة والنار فكأن وإياها رأي العين، ثم إذا خرجنا من عندك وعافسنا الأولاد والضيعات نسينا كثيرا. فقال النبي: لو تكونون في أهلكم على الحال التي تكونون بها عندي لصافحتكم الملائكة، ولكن يا حنظلة ساعة وساعة. فالعبد الذي هو في ذكر الآخرة، على ذكر الآخرة بذكر دائم، خلاص لا يكون بينه وبين، لا يكاد يكون بينه وبين الغيب حجاب. لصافحتكم الملائكة، يكون خلاص هذا عبد قد وصل إلى هذا الحد. فهؤلاء قد خصهم الله تبارك وتعالى وأعطاهم هذه الخصيصة العظيمة، وهي ذكر الدار، أنهم دائما يعني ذاكرون للآخرة بين يدي الله تبارك وتعالى. إنا أخلصناهم بخالصة، يعني خصلة عظيمة طيبة، ذكر الدار، وإنهم عندنا لمن المصطفين الأخيار. وإنهم إبراهيم وإسحاق ويعقوب عندنا، عند الرب تبارك وتعالى، من المصطفين الذين اصطفاهم الله تبارك وتعالى، اختارهم من بين عباده الأخيار، أهل الخير، أهل الخير. فهم عند الله، هذا منزلتهم ومكانتهم عند الله تبارك وتعالى. كذلك طائفة أخرى من العباد الذين اختارهم الله تبارك وتعالى واصطفاهم، قال جل وعلا: واذكر إسماعيل واليسع وذا الكفل وكل من الأخيار. اذكر هؤلاء، إسماعيل، وقد ذكره الله تبارك وتعالى في موضع آخر بأنه غلام حليم، وأنه كان صادق الوعد، وأنه كان يأمر أهله يعني بالصلاة، وكان عند ربه مرضيا. وذكر الله تبارك وتعالى في يعني صدقه يعني للوعد، أنه وعد أباه بأنه يصبر للقتل، وجاء وصبر لذلك وخرج مع أبيه، ولا يعني
يصبر على هذا المقام مثل هذا، فلهم فضائل عظيمة عند الله. إسماعيل واليسع النبي وذا الكفل كذلك. ولم يقص الله تبارك وتعالى علينا في كتابنا أخبار اليسع وذا الكفل، ولكن قص سبحانه وتعالى ذكر أسماءهما هنا وأخبر أنهم كلهم من الأخيار، وهم من أنبياء بني إسرائيل من أولاد إبراهيم عليه السلام. فقال جل وعلا: اذكر هؤلاء الأنبياء الطيبون، واذكر إسماعيل واليسع وذا الكفل وكل من الأخيار. ثم قال جل وعلا بعد أن ذكر هذه الطائفة العظيمة: داود، ثم سليمان، ثم أيوب، ثم إبراهيم وإسحاق ويعقوب، ثم إسماعيل واليسع وذا الكفل. هذه الطائفة الطيبة العظيمة من عباد الله تبارك وتعالى الصالحين، منهم من جمع الله تبارك وتعالى له بين النبوة والملك، ومنهم من جعلهم الله تبارك وتعالى جمع لهم بين الرسالة والعبودية، كلهم عبيد لله تبارك وتعالى، وكل قد أقامه الله تبارك وتعالى وفضله وميزه بميزة من المميزات. فهذا صابر، نعم، عبد يصبر على هذا البلاء الطويل، أيوب عليه السلام. وهؤلاء أهل قوة وأهل بصيرة في الدين، وهذا يبتليه الله تبارك وتعالى فيختبر هذا الاختبار، ثم يعود ويتوب إلى الله تبارك وتعالى ويرجع إليه. وصل بعد أن ذكر الله تبارك وتعالى هذه الأنبياء بهذه الصفات الطيبة الحميدة وذكرهم في هذا الكتاب ليكونوا مثلا لعباد الله تبارك وتعالى المؤمنين، وكذلك ليأخذ المؤمنون من سيرتهم سيرة، ثم كذلك ليعلموا سنة الله تبارك وتعالى في معاملة أوليائه، وأنه يرحمهم، فضله وإحسانه عليهم، يوجههم سبحانه وتعالى إذا غفلوا ذكرهم، إذا نسوا رجعوا إلى الله تبارك وتعالى وتابوا إليه سبحانه وتعالى، إذا دعوه سبحانه وتعالى استجاب لهم. فهذه كذلك سنة الله تبارك وتعالى في معاملة أوليائه، هؤلاء من أولياء الله تبارك وتعالى. وانظروا كيف يعامل الله تبارك وتعالى أولياءه من هؤلاء الرسل والأنبياء. ثم قال جل وعلا بعد هذا تعقيبا على هذا ذكر: وإن للمتقين لحسن مآب. هذا ذكر، هذا الذي ذكر لكم من أخبار هؤلاء الأنبياء وما أنعم الله تبارك وتعالى عليهم في هذه الدنيا، ذكر للجميع ليذكروا كيف إحسان الله تبارك وتعالى وإنعامه وإفضاله ومعاملته لأهل طاعته لهؤلاء الصفوة من خلقه. هذا ذكر. وإن للمتقين لحسن مآب. اذكروا أيضا: إن للمتقين الذين جعلوا بينهم وبين عذاب الله تبارك وتعالى وقاية وحماية، حموا أنفسهم من عقوبة الله تبارك وتعالى، وهذا لا يكون إلا بطاعته جل وعلا، بفعل ما يأمرهم به خوفا منه سبحانه وتعالى، والانتهاء عما ينهاهم عنه خوفا منه سبحانه وتعالى. هذا ذكر. وإن للمتقين الخائفين من الله تبارك وتعالى التوابين الراجعين إليه لحسن مآب، مرجع حسن. المآب المرجع الحسن، وأنهم يرجعون إلى جنة الله تبارك وتعالى ورضوانه. ثم فصل الله هذا المآب الحسن، الرجوع رجوعهم الطيب إلى الله. قال: جنات عدن مفتحة لهم الأبواب. يرجعون إلى هذا أحسن مرجع، وهو جنات عدن، جنات بساتين عدن إقام. هي الجنات مقيمة لا ترحل، وأهلها مقيمون لا يرحلون ولا يسافرون، لا يسافرون عنها أي سفر، انتقال جزئي من مكان إلى خروج عنها، وكذلك لا يموتون، فهم ماكثون فيها مكثا لا ينقطع. جنات عدن مفتحة لهم الأبواب، أبواب الجنة مفتحة لهم وليست مغلقة، وإنما يأتوها فيدخلونها. مفتحة لهم الأبواب، أبواب الجنة، متكئين فيها، لا شغل عندهم إلا الالتذاذ وإلا ما هو في شهواتهم وديت.
فمتكئين فيها ليس وراءهم عمل يركضون عليه ديت، وإنما متكئين، يعني كأن يعني بقاءهم في الجنة بقاء المتكئ الذي قد عنده أرائكه وسريره وأصدقاؤه وخلانه، فهم في متكئ دائم، يعني أنهم جالسون جلوسا دائما للالتذاذ ولقضاء يعني أوطارهم وشهواتهم ورغباتهم، وليس وراءهم أي شيء يشغلهم عن ذلك، ولا أي عمل يصرفهم عن يعني سرورهم وحضورهم ولذاتهم. متكئين فيها يدعون فيها بفاكهة كثيرة وشراب، يدعون فيها مجرد دعوة فتأتيهم بفاكهة كثيرة أنواع متنوعة، وشراب كذلك متنوع كثير. شرابهم، وقد وصف الله تبارك وتعالى شرابهم أنها خمر من كأس معين بيضاء لذة للشاربين لا فيها غول ولا هم عنها ينزفون. فهؤلاء جالسون يعني لا هم لهم ولا يعني شيء يشغلهم إلا متعتهم، يدعون فيها بفاكهة كثيرة وشراب. وعندهم قاصرات الطرف أتراب، عندهم عند كل منهم زوجاته قاصرات الطرف على الزوج، يعني المرأة التي لا هم لها ولا شغل لها ولا نظر لها إلا إلى زوجها فقط، فهي ليست امرأة متبذلة خارجة تنظر إلى هذا وذاك تنظر إلى زوجها وإلى آخر وإلى لا، ولها خروج هنا وخروج هنا، وإنما هي مقصورة على الزوج، لا خروج لا من بيتها وخيمتها وقصرها، كما قال جل وعلا حور مقصورات في الخيام، وقال فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان. فلم يطمثهن إنس قبل هؤلاء الأزواج ولا جان، بل هن فقط كل يعني لزوجه ولا تخرج عن هذا الزوج، لا يعني خروج فعلي بجسدها ولا بروحها ونفسها ولا بنظرها، فإن نظرها إنما هو مقصور على زوجها فقط. وعندهم قاصرات الطرف أتراب، نقول فلان ترب فلان بمعنى أنه من سنه، يعني أنه من سن واحد، فليست فيها الكبيرة العجوز ولا الصغيرة ولا ديت، إنما كلهن في عمر واحد، عمر الفتيات، كما قال جل وعلا الفتاة عندما يتكعب ثديها كما قال جل وعلا كواعب أترابا. وعندهم قاصرات الطرف أتراب، هذا ما توعدون، إشارة إلى هذا النعيم ليوم الحساب، هذا الذي توعدونه والذي يعدهم بذلك هو ربهم سبحانه وتعالى. جنات عدن مفتحة لهم الأبواب، يدعون فيها بفاكهة كثيرة وشراب، وعندهم في قصورهم وخيامهم قاصرات الطرف أتراب، هذا المشار إليه، هذا المذكور ما توعدون ليوم الحساب. إن هذا لرزقنا ما له من نفاد، إن هذا الذي هم فيه لرزقنا، رزقنا من الله تبارك وتعالى، نسبوه هنا يعني أضافوه إليهم لأن الله تبارك وتعالى وهبهم إياه وأعطاهم إياه عطية من عنده سبحانه وتعالى، ما له من نفاد، لا ينفد قط، فلا تقطف ثمرة من ثمار الجنة إلا وتعود ثمرة مكانها، لا ينتظر تفرغ الشجرة ثم بعد ذلك حتى يأتي موسم جديد من مواسم يعني إزهارها وإثمارها فتثمر من جديد، لا، وإنما ثمار الجنة إنما ديت أكلها دائم وظلها، فالظل لا يتحول والأكل لا تنتهي ولا يمكن تنقص، كلما أخذ منها قطف عاد مكانه في التو واللحظة، ولو زرع الزارع البذرة لا سبقت العين نماؤها واستواؤها. ها إن هذا لرزقنا ما له من نفاد، لا شيء في الجنة ينقص قط، ما ينفد أبدا رزقهم، فيقولون هذا الذي نحن فيه إن هذا لرزقنا، عطاؤنا، العطاء الذي أعطاهم الله تبارك وتعالى ما له من نفاد، هذا نعيم أهل الجنة.
ثم يذكر الله تبارك وتعالى بعد ذلك ما أعده لأهل النار. نعود إليه في الحلقة الآتية إن شاء الله. استغفر الله لي ولكم من كل ذنب. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.